السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معانا ماكينة دلوتشي. طبعا الماكينة زي ما احنا شايفين بنرفع، ما بترفعش معانا الدرج مفتوح اهو، بس القلب ما بيطلعش معانا. بننزل طبعا، مش هتنزل القلب عشان يخرم الكبسولة، مش هيخرم الكبسولة عشان تنزل. فطبعا انا بنصح ان محدش يشتري النوعية ديت على طول بتتكسر المفاصل بتاعتها. المفصل اللي هو ماسك ده مع الجزء اللي تحت اللي هو في السن ده كده في مفصل ماسك، المفصل ده على طول بيتكسر. دي تاني ماكينة تيجي بنفس العيب او نفس العطل، ان الايه المفصل اللي جوه دوت بيتكسر. انا هنفتحها دلوقتي ونوري حضراتكم على الطبيعة. طبعا يا جماعة زي ما كنت متوقع ان السبب في البتاع زي ما احنا شايفين اهو، الجزء اللي جوه ده مكسورة، القطعة دي مكسورة والقطعة دي مكسورة. دول اللي بياخدوا، اللي بيتعلقوا في المشبك ده كده، يتعلقوا في المشبك ده، يرفع الاتنين مع بعض وينزلهم مع بعض. اهو المفصل اساسا ما فيهوش حاجة وفاضي، مفصل فاضي زي ما احنا شايفين. طب القطعتين فين مكسورين؟ اكيد هنلاقيهم في قلب الماكينة جوه. ادي يا جماعة دي قطعة ايه زي ما احنا كنا مصورينها قبل كده. ادي قطعة ايه، القطعة التانية مش عايزة تنزل. نشوف بقى لانه فيه حد اساسا كان فاتحها ولعب فيها. شوفوا القطعة التانية فين، بس هي مكسورة زي ما احنا شايفين. ادي القطعتين، ادي قطعة والتانية انا مش عارف هي فين بقى، ممكن تكون وقعت اساسا من الماكينة. طب هنلاقي الجزء ده طبعا طلعنا فيه طبعا اي الحام في الموضوع ده ما بينفعش. احنا هنشيل ده كده، هنحاول نجيب الجزء المكان اللي اتكسر دوت. ده الجزء يا جماعة اهو اللي اتكسر زي ما احنا شايفين كده اهو. ده الجزء ده اللي مكسورة، يبقى فيه دي بتبقى راكبة فيه اساسا، بيركبوا على المفصل هنا كده، فبياخد الاتنين سوا وينزل بيهم سوا. تبقى دي الحركة الميكانيكية مع بعض كده زي ما احنا شايفين. طبعا احنا هنحاول نلاقي جزء زي ده كده من ماكينة تانية ونرجع لكم تاني. وده يا جماعة احنا حصلنا ايه الجزء اللي كان مكسور من يعني ماكينة قديمة اهيت. طبعا ادي الجزء المكسور اهو زي ما احنا شايفين، وده الجزء اللي احنا ايه شلناه من الماكينة القديمة. شايفين الجزء ده اهو، دول اللي مكسورين في المنطقة دي. هنحاول ان احنا نركبهم طبعا كده وربنا يسهل ان شاء الله ونوريها لكم بعد. دلوقتي قدرنا ان احنا نحصل على الجزء اللي مكسور اهو في الماكينة دي زي ما احنا شايفين كده اهو. ده طبعا الجزئين اللي فوق دول هم اللي كانوا مكسورين. هنبتدي ندخلهم في الدراع بتاعها عشان دول اللي بيحملوا الوش اللي معانا اللي بيروح وبيجي دوت، ده بيبقوا محملين معاه مع الجزء اللي هو بيخرج من الكبسولة. الاتنين بيبقوا مشابكين مع بعض، وبالتالي ايه الماكينة بتقدر تشتغل. طبعا الجزء ده امتن من اللي جاي مع الماكينة اساسا، ده جاي من ماكينة قديمة فيعني صلب جدا ومتين جدا. هنبتدي دلوقتي نركبه سهل جدا ان احنا ندخله جوه، وهنحاول ان احنا ندخله في المجرى بتاعته. نركبها كده ونرجع لكم تاني.
بعد ما ركبنا الجزء اللي هو كان مكسور زي ما احنا شايفين على الماكينة اهي، ادي الجزء اهو اللي بياخد الدراع بيطلع اهو، شايفين الجزء ده كده بيطلع وينزل. طب بيطلع ايه معاه؟ بيمسك ايه تاني؟ بيمسك الجزء ده اهو، الجزء اللي هو الابيض ده اللي عليه الخرطوم ده اللي بينزل تحت، بيقفل وبيخرم وبيطلع زي ما احنا شايفين كده. طبعا اهو حركة ميكانيكية اهي، بتاخد الجزء اللي هو هيخرم الكبسولة وتنزل بيه تحت وتطلع بيه تحت. طبعا ما ننساش ان احنا عشان نركب الجزء ده طبعا كانت في مشكلة ان انت بتدخل مساحة ضيقة جدا، فكان لازم نشيل الجزء ده نطلعه بره شوية، والجزء ده نطلعه بره شوية برضو، وبعد كده ندخل الجزء اللي هو التاني دوت. وطبعا لازم اهم شيء ان احنا نشيل السويتش واحنا بنشتغل، لان السويتش ده مع كتر الحركة اللي هنا يروح جاي مكسور على طول. فاحنا هنركب السويتش تاني وهنقفل الماكينة ونجربها لكم تاني دلوقتي ان شاء الله. وبعد ما ركبنا الماكينة كده وقفلناها زي ما احنا شايفين، نبتدي بقى نعمل التست الأخير. طبعا دلوقتي الوش بيطلع زي ما احنا شايفين، الدرج بيطلع اهو وبينزل مع بعضه. طبعا الماكينة دي عايزة معاملة خاصة جدا، مش عايزة عافية معاها. طبعا احنا بعد كده نعمل ايه التست بتاعها، شايفين اهي شغالة. دي طبعا بعد ما احنا بدلنا المفصل اللي هو كان بيشيل ده، كان بيفتح ده مع اللي تحت، ادي الدرج اهو كده. الماكينة تبقى شغالة مية مية. برضو عايزة ايه بالراحة جدا في القفل والفتح الماكينة دي. وكده بقت تمام. إذا عجبكم الفيديو ما تنسوناش في الاشتراك في القناة ولايك وشير عشان يوصلكم كل جديد ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.